اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمني رحمة من عندك تغنيني بها عن رحمة من سواك. اللهم اكشف ضري يا مفرج الهموم، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ارزقنا التوفيق وزدنا علما وعملا صالحا واجعلنا من المتقين المخلصين. اللهم إني توكلت عليك وسلمت أمري إليك، لا ملجأ ولا منج منك إلا إليك، برحمتك يا أرحم الراحمين. رب لا تحجب دعوتي ولا ترد مسألتي ولا تدعني بحسرتي ولا تكلني إلى حولي وقوتي، وارحم عجزي فقد ضاق صدري وتاه فكري وتحيرت في أمري، وأنت العالم سبحانك بسري وجهري، المالك لنفعي وضري،